مساء الخير احبائي واعزائي. النهارده هنتكلم فيديو جميل. احنا بقالنا فتره طويله ما نزلناش فيديوهات، لكن النهارده كان الفيديو بتاعنا رائع، وهو الفنانه الجميله شيرين سيف النصر، اللي بنتكلم فيها وبنقول ليه هي حاولت تشهر وتعلن اسلامها. قبل اي حاجه بنقول شاهد كيف تغير شكل الفنانه شيرين سيف النصر في أحدث ظهور لها بعد اختفاء عمر طويل. أنا جايب لكم الصور. بعد 12 سنة من الغياب تعود الفنانة شيرين سيف النصر لجمهورها من جديد في أحدث ظهور لها، حيث انتشرت صورة جديدة لها. غابت الفنانة شيرين سيف النصر عن أعين الجمهور منذ عدة سنوات طويلة، لكنها عادت مجددا ولم تكشف تفاصيل عودتها ومشاركتها صورتها، لكنها احتفظت بملامحها الدقيقة التي يشعر بها الجمهور اعتادوا عليها. وكشف مصدر مقرب من الفنانة شيرين سيف النصر أن السبب الرئيسي وراء عودتها هو أنها تفكر في العودة للمجال الفني، وقد سبق لها أن تلقت أكثر من عرض للعودة للتمثيل، لكنها لا تزال تدرس الأمر. الحقيقة يذكر أن آخر أعمال شيرين سيف النصر الدرامية هو مسلسل القرار الأصعب، بطولة أحمد بدير ورياض الخولي وجميل راتب وعبير صبري وأحمد خليل وتامر هجرس وطارق لطفي. طيب، كمان كشفت الفنانة شيرين سيف النصر أنها رفعت دعوى قضائية للمطالبة بتعويض قدره 1,200,000 جنيه، ومن المقرر عقد جلسة إلى يوم 27 يناير الجاري للحكم النهائي. وفي شهر يوليو 2019 اتهمت شيرين إحدى صديقتها بسرقة مجوهراتها المقدرة ب5 مليون جنيه. ويذكر أنه من خلال التحقيقات والفحوصات وتقرير المعمل الجنائي وفحص مسرح الجريمة تبين عدم وجود باب مكسور في الشقة أو في خزنة المجوهرات كان يتردد عليها باستمرار لتحديد قائمة الشبهات. ومن خلال مناقشة عدد من شهود العيان تم توجيه أصابع الاتهام إلى صديقة الفنانة ألف كاف. أما حقيقة الأمر إن شيرين سيف النصر تعلن أو تشهر إسلامها، هذا أمر مشكوك في أمره، لأن شيرين سيف النصر هي مسلمة منذ ولدتها. طيب، إحنا بنقول ليه، نعرف إيه السبب إن شيرين سيف النصر دي بعدت عن التمثيل، وإيه السبب الكلام دوت. الحقيقة تحتفل النجمة شيرين سيف النصر بعيد ميلادها اليوم الجمعة من شهر 27 من شهر فبراير كل سنة، واتسمت بجمالها ودلالها وملامحها الأوروبية التي كانت تمتلكها. رغم أن مشوارها الفني قصير بسبب ابتعادها عن التمثيل منذ فترة، إلا أنها حققت شهرتها الواسعة لدى المصريين وأصبحت أيقونة للجمال وفتاة أحلام جيل من الشباب في هذه الفترة، خاصة أنها كانت تمتاز أيضا بأناقتها، ما كان يقصر أدوارها على الفتاة الثرية الغنية أو من الطبقة المتوسطة، لكن كان من الصعب أن تقدم دور فتاة فقيرة، لأن هي مظهرها دايما من أنها ملامحها الأوروبية. الفنانة شيرين سيف النصر أما سبب ابتعادها عن التمثيل فقالت في تصريحات سابقة في حوارها مع اليوم السابع بأن وفاة والدتها أثرت فيها كبيرا، مما جعلها طوال السنوات الماضية شبه متوقفة، كما انقطعت علاقتها بالوسط الفني بشكل كبير، بالإضافة إلى إصابتها بنوع من التكاسل ورغبتها في الابتعاد عن الأضواء والشهرة تماما. بعد تلقيت أكثر من عرض للعودة إلى التمثيل من جديد، حيث عرض علي مؤخرا فيلم ومسلسلين، لكن بصراحة ما زلت مترددة وأدرس هذا الأمر، لأنني إذا عدت إلى الحياة الفنية مرة أخرى أتمنى أن تكون بشكل يليق بي وبالأعمال السابقة التي قدمتها قبل ابتعادي عن التمثيل. كمان بتقول وعن متابعتها للأعمال الفنية، قالت شباب الجيل الحالي متميز بصراحة في موهبة وأداء، وكمان عندهم طموحات كبيرة على المستوى الفني، وده اللي خلى هناك تفاعل كبير من الجمهور مع عملهم، ودائما الشباب هم أصحاب الفئة الأكبر من الجمهور. وأضافت عجبني جدا مسلسل نصيبي واسمتك، المؤلف عمرو محمود ياسين، فهو موهبة جادة في الكتابة، تناول حكايات كثيرة ومختلفة بشكل واقعي. كمان في رمضان الماضي شاهدت مسلسل كلبش 3 لأمين كرارة ولا آخر نفس ياسمين عبد العزيز. الحقيقة كمان بتقول واستكملت. أما في السينما عجبني فيلم الممر، بصراحة شيء عبقري، أداء ممثلين وأخراج متميز، وكمان إمكانيات وتصوير وكل شيء مميز، يؤكد إن لدينا سينما متطورة
وأتمنى تكرار هذه التجربة، بالتحديد كمان شاهدت فيلم الضيف لخالد الصاوي وعجبني هذا الفيلم. الخبر العجيب أيضا والمدهش تفاصيل عن أول مبادرة لكفالة طفل مسيحي في مصر. ماذا يحدث؟ الحقيقة الأمر أصبح حاجة يعني آمنة وحياة طبيعية مثل بقية أقرانهم، وهو هدف نبيل تسعى إليه إحدى المبادرات التطوعية التي تدور فكرتها حول مساعدة العائلات المسيحية الراغبة في احتضان الأطفال الصغار ورعايتهم في المنزل، وهي خطوة مشابهة لفكرة التبني، بحيث ساهمت المبادرة في إسعاد عائلة مسيحية حصلت على كفالة طفلها قانونا واصطحبته إلى المنزل بعد رحلة طويلة من الإجراءات والخطوات. المبادرة دي أوضحت مارلين ناجح إحدى مؤسسي مبادرة رعاية طفل مسيحي إنهم أطلقوا فكرتهم عبر مجموعاتهم وموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك العام الماضي، وذلك لدعم بعض العائلات الراغبة في احتضان الأطفال، وكذلك المساعدة. يحددون جميع الإجراءات والخطوات المطلوبة لرعاية طفل مسيحي ويصححون بعض المفاهيم المرتبطة بحقيقة أن الأمر مقصور على العائلات المسلمة فقط. وأضاف ناجح أن جميع الأطفال المسيحيين المتواجدين في دور الحضانة هم من أبوين معروفين، ووجودهم جاء نتيجة التفكك الأسري والوفيات، مشيرا إلى أن صعوبة الإجراءات تكمن في العثور على نفس الطفل وليست القوانين، لأن وزارة التضامن الاجتماعي لا تفرق في القوانين المتعلقة بالحضانة. دعما للأسر المسيحية، نحن في المبادرة نحن مع العائلة ونقدم لها الدعم من مرحلة التفكير الأولي، ونستمر بالدعم حتى الاستلام وبعد الاستلام. هكذا لخصت مارلين ناجح دور المبادرة، مشيرة إلى أن اختيار الطفل نفسه هو شيء خاص لكل أسرة وظروفها المناسبة. أما المشاكل التي تواجه الأسر المسيحية فهي تتلخص في قلة الوعي بأن الكفالة حق لكل المواطنين سواء مسلمين أو مسيحيين، فضلا عن قلة وعي عدد من العائلات ودور الرعاية بهذا الأمر، وهو الأمر الذي تسبب حالة من القلق وسوء الفهم بشأن الكفالة بحسب مارلين، مشيرا إلى أن الكفالة ما نسعى إليه هو الكفالة المنزلية التي تحتضن فيها الأسرة الطفل في قلبها ومنزلها وحياتها، وتكون مسؤولة عنها بصفتها إذا كان طفلا بيولوجيا دون تغيير النسب. وأكدت إحدى مؤسسات مبادرة رعاية طفل مسيحي أن هناك العديد من العائلات التي تقدمت بالفعل بطلب للرعاية، بينما هناك من حصل على الموافقات وآخرون في مرحلة البحث، مشيرا إلى أن هناك بالفعل أسرة كانت موجودة بالفعل قادرون على احتضان طفل في منزلهم. متابعة ستخرج الأسرة وتتحدث وتروي كل التفاصيل، لكنهم بحاجة إلى بعض الوقت للاستعداد نفسيا. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، مع كل حبي وتقديري، وسلام الرب يكون معكم، آمين. لا تنسوا اشتراككم في قناة الملك الأمير التي تحب كل مشتركيها وكل مواطنيها المصريين. لكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين.